بهالمناسبة العظيمة عيد الجيش العربي السوري من عايد الوطن ومن عايد قائد الوطن ومن عايد رفاق السلاح بكامل الأراضي الجمهورية العربية السورية، ومن عايد أمهات الشهداء، وبنقول لهم نحن متابعين المسيرة بالنصر أو الشهادة إن شاء الله، ودحر الإرهاب والنصر لكامل الجمهورية العربية السورية. وكل عام وأنتم بخير دائما. كل عام وأنتم بخير لرفاق السلاح، نقول إن شاء الله كل عام وأنتم بخير للجيش وقائد الجيش، والله يحمي الوطن ويرحم الشهداء اجمعين. بهالمناسبة العظيمة بنحيي الوطن وقائد الوطن وبنحيي رفاق السلاح في اراضي الجمهورية العربية السورية، وبنحيي امهات الشهداء، وان شاء الله النصر قريب وكل عام وانتم بخير.